ده شنو هسي؟ منو قال لك في ولد بيشيل حواجبه؟ يشيلك النمل، شيلك السيل، بركة من صلى وقال يا الله. كيف يشيل حواجبه؟ تستحموا في الشاشات، تشيلوا حواجبكم. يا اخي جبتوا حركات الكوفير بتاع الحريم جوا صوالين الرجال. كان انت ما نافع، وكان الحلاق الحلاق ما نافع. يلا انا بديك لا عديل. ده منو ده؟ ما في زول من مواليد الثمانينات ولا مواليد الكم وتسعين بيعمل عملية زي دي. وقسما بالله العظيم زول يعني بجد زول كده، زول محترم ما برضى الكلام اللي قاعد يحصل ده، سواء كان في صالون الحلاقة بتاعت الشباب ولا هنا في البرنامج ده. بنت يا اخي 24 ساعة قاعدة في اللايف، بعدين بتعمل في حركات ما تمام، يشغلوها تزعل، ما تزعلي، زعلانة لشنو يا اخي؟ يا اخي بيزعلك شنو يا بنتنا؟ ما في سبب يزعلك والله العظيم. تعملي نايمة طوالي تكتميها في مالي. انت ذاتك اوريك حاجة ما تكتميها، انت اساسا طالعه عليها عجباك من جواك. والله العظيم عجباك، ما انت لو ما عجباك ما بتطلعي كده يا اخي. يا اخوة قسما بالله العظيم الغلط منكم 99%، واحد بس، انتوا الغلط حقكم 1%. وقسما بالله غلطكم انتوا اللي بتطلعوا هنا ديل متمكيجات ومتبرجات ديل 1%، 99% من ابوك. ابوك متوفي 99% من عمك، لانه بعد ابوك طوالي مزول عمك. 950% اخوك، لانه الاخو سند. يا اخي ده كفي ما يكسر التليفون ده، زول تليفون بتاع شنو يا؟ تليفون شنو؟ قلة ادب شنو اللي بتعملوا فيها دي؟ احراج والله العظيم، احراج ما بعده احراج. وقسما بالله، وقسما بالله العلي العظيم، والله يا بنت الناس، انت اللي في الكومنتات، وانت اللي ما شايفينك الرجال، وانت ضميرك ما بيسمح لك تفتحي لايف، وانت اللي اخوك برهبك. وقسما بمن رفع السماء بلا عمد، قولي الحمد لله صباح ومساء. قولي وقسما بجلال الله، اسمعي كلامي ده، وقسما بجلال الله قولي الحمد لله صباح ومساء. وقسما بالله انا ما عارف الزمن صعب ولا بقيتوا صعبين، انتوا سريعين مستعجلين شفقانين، بنات بس باقي لهم يطلعوا لنا وينفكوا. والله العظيم يعني خلاص كل شيء انتهى.